السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا عندي واحد الدجاجة محمرة غادي نشاركها معكم، نخليكم مع المقادير. هنايا عندي واحد نعمرها بهاد البصيله والثومه والقزبر ومعدنوس، غادي نخشيوها لداخل في الدجاجة هادو ونعطروها من على برا ومن الداخل باش تجينا بنينه ومزيانه وتحيد لنا ديك الزفوره. هنا عندي سكينجبير، بزار، الملحة وهذا والزعفران، وواحد المعلقة ديال السمن والثومه والقزبر ومعدنوس. ضروري هاد المقادير خصهم يكونوا فيها من الداخل، هما صراحة كيحذفوا لنا ديك الريحة ديال الزفوريه ديال الدجاج وكيعطيوه واحد اللذة زوينة. خليكم مع المقادير.